من اهم المدن الطلابيه. فاش كنهضروا على اللوي خصوصا لي زيتيديون، خرجت لمك الا كنتي راجل. بل اقدم جامعه ديال الميديسين في العالم كان لي جي لي جون وريكا تاع المغرب، وهذه هي البروكانت لاك دو تريومف المونبولي. واش لا فامي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بنا في مدينه جديده، مرحبا بنا في مونبولي. هذه هي لاكار ديال مونبولي سميتها سان غوش، وي سان غوش تاع مونبولي. واخا كتكتب مونبولي كتقرا مونبولي مي بعض المرات غادي نقول مونبولي مي سا باس كوميم. كل ترام كتلقى عنده واحد اللون تاعو في شكال ومصيبين وفنانين. هذه هي مونبولي. غادي نهضروا على لي زيتيديون بيان سور، الاثمنه، اللوجمون، وغادي نوريكم في المدينه واش فيها ما يتشاف. ديكو نتوما تدوروا وانا ندور بحال ها اش قلت لكم. كل طرام هنا كتلقاو عنده الالوان تاعو في شكال. هادشي سي انتريسون. صافي غنزيدكم هذا ونحبس. الفن يجوب الشوارع. المهم هنا في الترونسبور في مونبولي هنا راه ما كاينش المترو، كاينين غير لي طرام. لي طرام كاينين 4 دليلين ولكن زعما شادين المدينه كامله. المهم هذه اللي كتشوفوا هنا هذه هي لاكار. فاش غادي تخرجوا تتبعوا هذا الشارع هذا كتوصلوا لا بلاص دو لا كوميدي. كيخاف هذا هو السونتر فيل، هذا سميتها لا بلاص دو لا كوميدي. لا بلاص دو لا كوميدي راه كتوسطها هاد النافوره هادي كما كتشوفوا عامره بزاف بالناس. هي عامره بزاف بالناس. كاينه هنا هاد لوبيرا، وهاد الشارع الا تبعتوه راه كتخرجوا في المدينه القديمه. واهم حاجه كاينين هنا بزاف ديال القهاوي، وكاينه هنا واحد السويقه غادي نمشيو دابا نشوفوها ونوريها لكم. ولي النافورات في مونبولي ولاي السويقه اللي كاينه هنا راه كاينه حدا لا بلاص دو لا كوميدي. جو بونس كتكون في السبت في الصباح، فيها الكتوبه، ما فيهاش زعما الماكله وداكشي، فيها الكتوبه. احنا جينا لحدا لاك دو تريومف المونبولي. المهم هاد الجهه فاش كاين والله الا واعره. كاين هنا حتى واحد الباخ كيدخلوا ليه، غادي ندخلوا ليه، مي قبل لا ندخلوا ليه خاصني نعطيكم واحد المعلومات. راه 21% ديال الساكنه تاع مونبولي راه هي دي زيتيديون. ديكو راه هي من اهم المدن الطلابيه هنا في فرنسا، من كلاسيا السابعه، ولكن بهذا الضوء اللي هو 21% هي الثالثه. الناس هادو كيتعلموا الرقص. هادشي انتريسون هادشي. اون سو كي كونسيرن الفورماسيون هنا في مونبولي راه كاينين جوج لي زونيفرسيتي، جوج. وحده راه بلوتو سيونتيفيك، فيها بزاف لا فارماسي، الشيمي، فيها الميديسين، فيها بزاف ديال الحوايج سيونتيفيك. والاخرى راه بلوتو ادبيه، فيها علوم الانسانيات، لا فيلوسوفي، داكشي الاخر كاملو. وكاينه هنا اي يو تي، وكاينين بزاف ديال لي زيكول بريفي، دي زيكول دانجينيور، دي زيكول بوبليك. عاوتاني كاينه لينسام، كاينه بوليتيك مونبوليي في نفس البلاصه حدا نيت لاك دو تريومف. هو كيبان دخلنا لواحد لابلاص سميتها لابلاص رويال بيرو، قيل هو هذا هو. المهم في هاد لابلاص هادي كاينين بزاف ديال اللعيبات ما يتشاف، غادي نوريه لكم. ولكن هاد اشنو اللي عجبني، كاين هاد فيد غرونيي هنا، كاين هنا هادشي مازال ما طليت عليها، نطلع عليها دابا ونوريكم في نفس الوقت معايا. كما كتشوفوا هاد الساحه كبيره، جاب الله فين نعومو، هنا ما فيش العومان. المهم راه مونبولي راه فيها البحر طلع على الميديتيراني واخده حقها، غير هو بعيد شويه واحد 10 كيلومتر. المهم هذا هو المنظر فاش طلعنا للفوق. والله الا واحد المنظر واعر بزاف بلا نفاق. والله الا هاد البارك واعر بيان مقاد. هاد الشجره هادي راه من ديك الجهه فيها نافوره، الشجره وسط نافوره. المهم داكشي معقد. جو بونس هذا شي قبر، هذا دايرين هنا شي قبر. كما كتشوفوا هذه هي البروكانت اللي قلت لكم ديك الساعات. هذه كاينه في داك البارك نيت بعد السلعه. هي كما كتشوفوا جامعي التحف الفنيه القديمه وداكشي. والبيكالات راه 50 سنتيم للساعه. هذه اللي كتشوفوا هنا هذه هي المدينه القديمه تاع مونبولي. والله الا واعره. المهم كتلقى المدينه القديمه كتلقاها اجمل من المدينه الجديده من ناحيه النقاوه ومن ناحيه البرود. كتلقاها من عند الله بارده. كانت مصيبه بواحد لاماتيا في شكل. والله الا خلعني داك الكلب. خرج لمك الا كنتي راجل. احنا دابا جينا من اشهر اللي كتغال في مونبولي. هذه اللي كتشوفوا دابا راه كاينه في وسط المدينه القديمه. فاش كنهضروا على اللوي خصوصا لي زيتيديون، هو نعطيكم مثال بحال هذه دابا كاينه شومبر ديال ب 500 اورو، فيها 20 متر وترد لك لاكاف مزيان. كاينه هذه عاوتاني فيها شومبر حتى هي ب 446 اورو، فيها 24 متر. ديكو هذه تقدروا كاع تكونوا فيها بجوج. وكاينه عاوتاني هذه ب 700 اورو، فيها جوج د البيوت. ديكو تقدروا ديروا كولوكاسيون. اجمل الشوارع اللي شفت انا دابا حاليا في فرنسا شفتهم في مونبولي. شوارع كيفاش كتلقاهم داير عليهم الشجر بحال هكا، كاينين بزاف ماشي غير هذا. شفت بزاف، شفتهم بلايص بزاف. وما نساوش الخضوريه راه فين ما مشيتي كاينين بعدا هنا في السونتر فيل. المهم احنا جينا دابا لاقدم جامعه ديال الميديسين في العالم. اقدم جامعه ديال الميديسين باقا خدامه.
هاد الجامعه هادي اللي كتشوفوها ديال الميديسين تاع مونبولي خدامه من 1200. من هاد البلاصه الزوينه غادي نعطي لكم واحد الخبر واخا خايب حتى الاغلبيه تاع التوريست اللي كاينين هنا لي زيسبانيول. ماشي هذا هو الخبر الخايب، مي الخبر الخايب في مونبولي راه من اكثر المدن الفرنسيه اللي فيها الشوماج. الطو ديال الشوماج طالع بزاف هنا في مونبولي، والطو ديال البوفغوتي حتى هو كثير معاه. مي فاش كنقولوا البوفغوتي الفقر، راه الفقر بارابور لا فرونس، ماشي هو الفقر بارابور الماروك ولا شي حاجه. هذه اللي كتشوفوا هنا هذه هي لا كاتيدرال ديال سانت بيير، من اشهر ومن اقدم لي كاتيدرال اللي كاينين في مونبولي. راه ملاصقه ديريكتومون مع لا فاكولتي ديال الميديسين. في الاول انا قلت واش نفس البنايه ساعه لا، وغادي تلاحظوا الفرق بين الالوان. جوبونس لا فاكولتي اقدم. انا بعدا شخصيا عجبتني المدينه القديمه اكثر من دوك الشوارع وداكشي. هو في المدينه القديمه راه ما كتحتاجش زعما المابس، فين ما مشيتي راه كتلقى هاد لي كيد والتوقيت. بحال دابا هاد لا بلاص سميتها لا كانور بعيده عليك بدقيقه من هاد الجهه. صافي انا ما بقيتش كاع كنحسب لي باغ. حنا جينا دابا لواحد لو جاردان سميتو جاردان دي بلونت. اش كاين في هذا لو جاردان هذا؟ فيه مختلف انواع الزهور جايين من دول مختلفه ومنبتينهم هنا. كتلقى شي انواع ما عمرني شفتهم بحال هاد الانواع، كاينين بزاف. ركزوا لي على الصوت تاع الطبيعه. احنا دابا جينا لواحد السونتر كوميرسيال سميتو البوليغون. ها هو ديكو راه حتى لي سونتر كوميرسيو راه كاينين بزاف هنا، ما غاديش تحلوا في ديك الناحيه. هو راه مونبولي راه كبيره بزاف، ما تقدرش تدورها في نهار واحد. فيها بزاف ديال الحوايج ما يتشاف، وفيها بزاف ما يتشاف زعما فيها سانسيرمون فيها بزاف ما يتشاف. كعقلتوا على اونتيغون تاع الباك. هاد البلاصه واعره بزاف والله الا واعره. العدد ديال لي بارك اللي كاينين في مونبولي راه بزاف ونقيين كاملين. شفتوا كيما كتشوفوا ونقي ونافوره. وراه نافوره مورا نافوره. ها هي وحده والله كنتمشيو عاوتاني، ها هي وحده اخرى كتبان لينا هنا. غندوزوها غنتلاقاو عاوتاني شي وحده تما ما عرفت. هذا بيسين اولمبيك. جيت هنا لواحد البلاصه شوفوا الطيور اللي فيها، ماشي دار واحد الباتيمون دايرها ناضيه بزاف واعر. كاين هنا هاد اللعيبه هادي والساحه والنقاء وريحه الحوت. شوفوا دابا شلال اللعيبات. فاش غادي ندوروا لهاد الجهه كتبان لينا هادي، كتبان لينا هنا واحد النافوره. هنا نقي بزاف، هنا واعر بزاف وواحد المساحه كبيره ماشي صغير. صافا سيادنا حنا خرجنا على المدينه باش تعرفوا بلي انا هضرت مزيان. وصلت لشي خلاوات. كاين هنا واحد البلاصه سميتها بارك اوريكا، اوريكا تاع المغرب. هادو هما لي بيس تاع مونبولي راه موجودين حتى هما. المهم برسطوني شي دراري، برسطوني سير لوديسيوم سير لوديسيوم. جيت لوديسيوم تلاقيت فيه غير هادشي، تلاقيت فيه غير الديور وداكشي. ولكن اكتشفت بلي لوديسيوم راه هي منطقه كبيره. وقيلا هما عارفين غير شي بلاصه ولا شي حاجه، لا راه هي كبيره. انا جيت لوديسيوم لقيت فيه غير هو منطقه سكنيه خارجه على مونبوليي. كما كتشوفوا في هاد لابلاك هادي كاتبين هنا لونيفرسيتي دو مونبوليي، راه كاينه حتى هي على الخرجه تاع مونبوليي. هو راه واخا كاينه لونيفرسيتي على الخرجه ديال مونبوليي، راه ترونسبور راه كاين موجود، زعما لي بيس وموجودين لي ترام، موجود كلشي زعما. ما هذيك الناحيه ما تفكروش فيها كاع. المهم انا صافي دابا راه رجعت. الله عرفت اش كاين في داك لوديسيوم. هو راه واحد السونتر كوميرسيال كبير فيه بزاف ما يدار. تقريبا راه مشيت حتى لحدا، بقات لي 5 دقائق نوصل ليه وانا نقول صافي عييت. قلت اودي ما غاديش انا راه ما فيه والو. دوماج دابا راه رجعت صافي بعدت عليه عاوتاني. كيقلبوا على لا ليبرتي هادو واقيلا لي جيلي جون. وي هما لابسين الصفر. التقيت مع المظاهرات هنا. صافي المهم راه وصلنا للاخر تاع الفيديو. نتمنى تكون عجباتكم لا فيديو، يكون وعجباتكم حتى مونبوليي، ووريتكم المعلومات واللعيبات وغير ايدي جينيرال، حيت راه ما يمكنش توري مدينه كامله في النهار، ما يمكنش. المهم نتمنى لكم عجبكم الفيديو. ان شاء الله فيديو اخر مدينه اخرى ان شاء الله. يلا بيس. هذا اول فيديو نساليو في المظاهرات.